لو انت تدق على جوالي الحين يعطيك مشغول، لو اني بحاضر مشغول في حالي يا حالي الويل. ساعة اقول ارقد وساعة اسافر، حالتي وبالمختصر بين قوسين. هذا ابو نواف نفسه الشاعر، لكن مجرد اختلاف العضوين. بين قلبي وعقلي عالم مجاور، يالله يا عالم السر والبين. النية لو ان الدرب واعر، واختامها دامني من المصلين. اتوكل على الله وامشي وغامر، اللي رزق له ناقص العقل والدين، يرزق ابو نواف الحامد الشاكر.